السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة وبسيطة لعمل شال مستطيل أو مفرش سرير أو كمان مفرش السفرة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. وحدتنا النهاردة وحدة سهلة وبسيطة ويمكننا كمان فيها استخدام بقايا الخيوط، واللي هيربط الألوان كلها ببعضها هو بيكون لون واحد بس، هو بيكون اللون الأخضر أو الأبيض أو الأسود أو أي لون انت حابة يكون قاعدة الجزء اللي انت بتشتغلي. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية على 2 من الأصابع. ببتدي أشتغل معاكم بخيط صوف متوسط سمك مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. هنسيب مسافة بسيطة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام، بجيب الخيط عكس بعضه وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحية التانية. بكده بيكون اتكون عندي حلقتين. بنزل تحت الحلقة الاولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها، هلف ايدي وواحدة واحدة بخرج الخيط من على ايديا واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالبقرة او الشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. مش هقدر طبعا اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. اقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبسحب منها بغرزة سلسلة. طيب احنا هنشتغل بغرزة العمود بلفة. هرتفع كمان سلسلة على السلسلة اللي احنا قفلنا بيها، وهعتبر السلسلتين مجرد ارتفاع بسيط كده، يعني سنادة تسند لي الغرزة الاولى اللي هشتغلها. لكن هي مش ارتفاع الغرزة الاولى، لان انا ارتفاع الغرزة الاولى وهي غرزة العمود بلفة بيكون 3 سلسلة، لكن احنا بنقول ان دي مجرد سنادة مش اكتر. هبتدي اشتغل داخل الفراغ 12 عمود بلفة، ما بين كل عمود وعمود في سلسلة مسافة. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معانا حلقتين. بدخل فراغي داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة 3 حلقات. لو الدائرة السحرية واسعة شدي خيط البداية ضيقي مركز الدائرة شوية. هنلف الخيط ونخرج من حلقتين، 1 2 اتبقوا معانا 2، هنلف خيط واخرج منهم. بعد ما بنعمل عمود او بنشغل عمود بشغل كمان سلسلة، عمود تاني وسلسلة، وهكذا حتى نكمل مع بعض 12 عمود كده. 1 2 3 سلسلة، وبكمل لغاية ما اوصل 12 عمود. في نهاية السطر اصبح معانا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 عمود، وبعد كل عمود وعمود باخد سلسلة. في نهاية السطر بشد خيط البداية الصغير، بقفل منتصف او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين. هبتدي بعد ما اخدت السلسلة اروح لاول عمود. السلسلتين ملناش علاقة بيهم، بروح لاول عمود تحت حرف الفي بدخل ومعايا كمان خيط البداية وبقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي دوت هبتدي اشتغل فيه، مش هشتغل فوق الاعمدة، هشتغل فوق الفراغات يعني فوق السلسلة. طيب نبتدي نضيف اللون التاني، وزي ما قلنا مع بعض من البداية في امكانك انك تستخدمي بقايا الخيوط، لانك في كل سطر بتشتغلي بلون مختلف عن التاني. بقفل عقدة بداية وبعد كده بسحب الخيط من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. اطراف الخيوط كلها معايا خلف الشغل. هبتدي ارتفع سلسلتين، بس قبل ما ارتفع سلسلتين همشي بمنزلقة لغاية السلسلة سليب ستيتش بالشكل ده. هنرتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض السلاسل دي بتكون بس مجرد سنادة تخليني اقدر اشتغل في الارتفاع اللي انا محتاجة اشتغل عليه. هبتدي داخل كل فراغ فيه سلسلة اشتغل غرزة بوب كورن، غرزة فشارة مكونة من 5 عمود بلف. هبتدي كده 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2 3 4 5. بعد ما خلصنا 5 عمود برفع خيطي بالشكل ده وبسيب الحلقة خالص وبروح لأول عمود اشتغلته. أنا عندي كده 1 2 3 4 5، ده حرف الفي لأول عمود، بدخل تحته وبسحب معايا تاني الحلقة اللي أنا كنت سايباها في الخلف. صباعي الأوسط بيضغط لي الغرزة بتاعتي زي ما احنا شايفين، بحيث ان هي تكون منتفخة معايا بالشكل ده. هبتدي بعد كده ارتفع سلسلتين، بسم الله 1 2، هلف الخيط على الإبرة، بسيب العمود وبروح للسلسلة اللي ما بين كل عمود وعمود واشتغل غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة. 1 2 3
4 5. خلصنا الخمسة. نرفع الحلقة بتاعتنا كده لفوق، وفي اول عمود اشتغلته بنزل تحت حرف الفي، اسحب الحلقة بتاعتي وبالصباع الاوسط بضغط غرزتي للداخل بالشكل ده. سحبت من تحت حرفين طبعا، اللي هي الحلقتين الامامية والخلفية، حرف الفي للغرزة كلها الاولى. بعد كده باخد سلسلتين مسافة 1 2، وبكرر فوق كل سلسلة تقابلني بعد كل عمود غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة. بكمل بقى لغاية ما يكون معايا 12 غرزة بوب كورن، و12 مكان بيكون فيه فراغات السلسلتين، وارجع لكم نكمل مع بعض. بعد ما خلصنا السطر بتاعنا وبقى معانا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، هروح لأول غرزة اشتغلتها فوق حرف الفي الخاص بيها وأقفل بغرزة منزلقة. ابتدي اضيف اللون الثالث. الخيط الاصفر خلاص بسيب منه 10 او 15 سنتي، وببتدي بعد كده اقصه، وبإبرة التنظيف خلف الشغل بننضف عقدة بداية، وبسحب الخيط الجديد وبمشي بعد كده للسلسلتين بمنزلقة. في المرحلة دي هبتدي اسحب طرف الخيط الجديد مع الخيط الاحمر، هو اللي ببتدي اشتغل عليه السطر كله مع بعض. سلسلتين وابتدي تاني برتفع سلسلتين زي ما احنا شايفين، وابتدي اشتغل غرزة بوب كورن. بس المرة دي هيكون في اختلاف شوية، يعني فراغ هنشتغل فيه 2 بوب كورن، وفراغ اللي بعده هنشتغل فيه 1 بوب كورن بس. كده 1 2 3 4 5. نسحب الخيط لفوق ونشوف اول عمود عندنا، بنعد 1 2 3 4 رقم 5. بدخل تحت حرف الفي واسحب الحلقة اللي احنا كنا رافعينها لفوق بالشكل ده، وباخد سلسلتين مسافة 1 2. كمان مرة في نفس الفراغ هو غرزة بوب كورن تانية. 1 2 3 4 5. خلصنا غرزتنا. برفع الحلقة لفوق وبعد 1 2 3 4 5. اول عمود عندي ابتدي ادخل تحت حرف الفي واسحب الحلقة اللي احنا رافعينها لفوق، سلسلتين مسافة. فراغ بشتغل فيه زي ما قلنا مع بعض انكريس تزايد، يعني بشتغل فيه مرتين، والفراغ اللي بعده بشتغل فيه مرة واحدة بس، يعني غرزة بوب كورن واحدة بس. وطبعا كل غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود. 1 2 3 4 5. خلصنا الخمسة. بندخل تحت فراغ اول غرزة تحت حرف الفي، ونسحب الحلقة بتاعتنا وناخد سلسلتين مسافة. الفراغ اللي جاي هنشتغل فيه 2 بوب كورن، والفراغ اللي بعد 1، يعني 2 1 2 1، وهكذا بكمل دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اجيب اللون الاخير اللي بيجمع لي كل الوحدات مع بعضها بنفس اللون، بقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة، وبعد كده ببتدي اسحب اطراف الخيوط معايا كلها في الخلف. بنمشي بمنزلقة لغاية اول سلسلتين بيقابلوني. اول سلسلتين قابلوني هما ما بين غرزتين البوب كورن اللي احنا اشتغلناهم مع بعض في تحت في فراغ واحد، ده بيكون مكان زاوية عندي، وكل 2 بوب كورن بيكون مكان زاوية عندي. هرتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع. داخل الفراغ بكون الزاوية مكونة من عمود بلفة، 3 سلسلة 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود بلفة، سلسلتين مسافة 1 2. هنسيب البوب كورن واروح للسلسلتين وهشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. سلسلتين هنسيب البوب كورن ونروح نشغل غرزة حشو بالشكل ده، سلسلتين، وهنبص نلاقي نفسينا تاني وصلنا لنفس المكان اللي فيه 2 بوب كورن بكون فيه زاوية مكونة من عمود، 3 سلسلة 1 2 3، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود بلفة 1 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. نبتدي كمان ناخد سلسلتين
ونروح للفراغ اللي بعد غرزة البوب كورن بشغل حشو سلسلتين، السلسلتين فوقيهم واحدة حشو سلسلتين، وبروح فوق الفراغ طبعا اللي فيه سلسلتين ما بين غرزتين بوب كورن بكون عمود 1 2 3 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ عمود بلف، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، في نهاية السطر بيكون ده شكل وحدتنا، وطريقة تشبيكها بتكون اسهل طريقة ليها باستخدام الخيط والابرة. يعني بخلص كل الوحدات، وبعد كده في النهاية بالخيط والابرة ببتدي اقفل وحداتي كلها بشبكها مع بعضها بغرزة منزلقة فوق اول عمود اشتغلته. ببتدي اشبك بنفس الطريقة دي. وحدة سهلة جدا وبسيطة، وحدة مميزة مليئة بالالوان الجميلة. كمان بامكاننا استخدام بقايا الخيوط فيها زي ما احنا شايفين، بنستخدم في كل سطر لون واحد بس، وزي ما قلنا في النهاية اخر سطر، وبيكون حتى كمان الخيط اللي بنستخدمه فيه مش كتير جدا، بنستخدم لون موحد، بنوحد كل الوحدات اللي احنا بنشغلها مع بعض. وفي النهاية خالص ببتدي اسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة، واسيب 10 او 15 سنتي واقص الخيط، وبعد كده بابرة التنظيف ببتدي انضف كل الخيوط دي. وبكده بكون وصلت لنهاية حلقتنا النهاردة او فكرتنا النهاردة او الفيديو بتاعنا النهاردة. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.